سلام البنات، ها انتم نشارك معكم واحد ال commande عاد طلباتو ليا واحد الاخت. ها انتم نوريكم، هذا راه الفريغو. ها انتم شوفوا les accessoires ديالو، وتبارك الله راه كبير، يعني هذا راه يهز حتى ثلاثة ديال الذبايح في الصيف، يعني يهز الباده ديال الماء، يهز العواصر اللي بغى، يعني يدير شحال من واحد تيبغي يجمد هذاك الجلبانه، الفول، شحال من حاجه، الخضرة ديال الصوبه. ها انتم صراحة زوين وحتى ال couleur ديالو زوين. ها طلبات ليا هذاك الفريغو، طلبات لي هاد ال air fryer هادي، هادو وديتهم وحده واحد الاخت، غيدخلهم عليها بالربح ان شاء الله. طلباتهم ليا في هاد، يعني بغاتهم في هاد رمضان هادو تستعملهم. ايوا اللي خصاتو شي حاجة مرحبا.